Thank you, RCGADGETZ. You're more than welcome. We're really happy that you made it here. Barakallahu feekum. It's fantastic to be here in Sky Hub RC Dubai, RCGADGETZ kickoff event, and we, as you all know, we're from Abu Dhabi, but it's fantastic to be with our brothers here from Dubai, creating this sense of brothership in the sport. So everybody's welcome and we all love you guys. Okay, big hug to you. شكر الكابتن مصطفى كثير الشكر على التنظيم وعلى الدعوة وعلى الطيران الجديد هذا والترتيب والتنسيق ودعوة اخواننا من الكويت ومن عمان ومن مجلس التعاون كافة. الشكر لRCGADGETZ اللي عمل هالتجمع وخلانا نشوف حبايبنا واصحابنا اللي من سنة ما شفناهم. والله نشكر كابتن مصطفى على إقامة هذا الصراحة التجمع الطيب صراحة، وRCGADGETZ على التجمع الحلو هذا، وإن شاء الله دوم إن شاء الله. يعطيكم العافية. شكرا كابتن مصطفى والشباب بالتجمع هذا بداية الموسم، جزاهم الله خير. RCGADGETZ. Thank you. شكرا. Thank you. شكرا على الإيفنت، شكرا على التجمع، شكرا على كل شيء. Thank you also for inviting some players of Iftetah. Thank you for the RCGADGETZ. Thank you RCGADGETZ. Thank you. والله جزاهم الله الف خير وجوونا هالتجمع الحلو، وما شيء ما شاء الله شيء اجمل من الرائع، ومشكورين وما قصروا والله. حبايبي والله. ألف شكر من حق الكابتن مصطفى على التجمع الطيب هذا. ألف شكر لكابتن مصطفى على استضافتنا في هذا اليوم. شكرا RCGADGETZ.